يشفع عنده إلا بإذنه. هاي لكم بنات. هاي لكم بنات الحقيبة الذهبية. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، صلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. جمعة مباركة حبيباتي سكراتي، إن شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو بأحسن الأحوال، تكونوا بصحة وخير. جيتكم اليوم فيديو عبارة عن روتين متنوع، عبارة عن وصفات متنوعة مالحة وحلوة، كما نقولوا وصفات حلوة ومالحة. هنا جيت نشارككم بالمنظر الجميل. كي نوض الصباح يقابلوني الكتكوتات الصغيرات، هاي لكم. المهم بنات، اول ما نط رحت نطيب في البسبوسه. جيت هنا حنوريكم الوصفة تاعي، سهلة مهله. عندنا 2 ولاد دجاج ولا بيضات ولا عظمات، كل واحد شي يقول لهم، وكاس سكر وزوز خميره، وعندنا واحدة فانيليا. دوكا تشوفوا معايا الطريقة. البنات بغيت ننصحكم حاجة، كي يكون الزوج تاعكم هذاك النهار ماهوش خدام، استغلوا فرصة، يعني مشي تروحي انتي هذاك النهار اللي ما يخدمش فيه راجلك تروحي تعومي الدار بالماء وتزرزقي الحالة، لا، طيبي حاجة حلوة وحاجه مالحة وقعدي مع راجلك، استغلي الفرصة، احكي معاه، شاركيه قصصك روتيناتك، هو يحكي لك وش عقب، كيف عقب الايامات الاخرى. عندنا هنا كاس سكر وزوز عظمات وفانيليا، نخلطو حتى يديروا لنا الرغوه البيضاء كيما راكم تشوفوا. هاي لكم كيما قلت لكم بنات، استغلوا الفرصة مع ازواجكم هكا باش الروتين تاعك ما يجيش صامت، يجي متنوع. طيبي حاجة حلوة، كويس تاي ولا كويس قهوة، وقعدي قصري انتي وراجلك، استغلي الفرصة الحنانه. ننصحكم كيما خياتي، ننصحكم من قلبي، نهار اللي ما يكونش فيه راجلك يخدم عندك، حلي عينك حلي عينك، تزرزقي الحالة. ماذا بك تلبسي قندوره ولا بيجامه زينة ولا حاجة زينة، المهم classe، وتخدمي طيبي غير حاجة خفيفة، طيبي غير حاجة خفيفة، ووقتك كامل عقبيه مع روايجلك. درت كاس حليب وربع كاس زيت كما راكم تشوفوا. هاي لكم الوصفة قدامكم. احكيو في مواضيع يعني عامة شخصية، احكي له كيف فوتي ال week-end تاعك، هو يحكي لك. المهم الشيخ وحتى انا قال لك ساعة من المر ساعة من الحلو حتى يفوت العمر، هذه هي الدنيا. هنا البنات جيت درت دقيق، ومن بعد رحت لحت زوج ساكات خميره، وهاي لكم. المهم بنات، ربي يقدرنا، ربي يعطينا الصحة، هذا مكة الفايدة في الصحة تالي، كل شي يفوت، كل شي في الدنيا هذه يفوت، الفايدة في الصحة. وكي يكونوا والدينا، يعني كي يكونوا والدينا بصحتهم ويكونوا لاباس عليهم، هذيك الدنيا وما فيها. المهم بنات، بغيت نقول لكم سمحوا لي، على بالي راني نطول باش نحط فيديوهات في قناتي، عندي اسباب خاصة البنات، وكما تعرفوا يا اخي سنيالو القناة تاعي راحت ومن بعد عاودت رجعتها، الحمد لله كي رجعت لنا. المهم بغيتكم البنات طلعوا هذا الفيديو اقصى ممكن حد، يعني باش تعاود تتفاعل القناة تاعي ويتفاعل فيها الربح، لخاطر الربح راح لي البنات، لازم نعاود نرجع المشاهدات تاعي باش يرجع لي الربح. هنا جيت راح نخدم الشربات معاكم، جبت كاس سكر مع زوز كيسان ماء و tranche تاع قارص. وهنا البنات راني زدت العسل، عندي عسيله مخدومة زدتها، وهاي لكم النتيجة. شوفوا البنات كي طلعت، شهيتكم في الجنة. هنا مع نط قد رحت نطيب في البسبوسه. انا يا البنات ما نشربش حليب الحق في الصيف، ايا ناكل بنينه. ولا نشرب ياغورت على القرع. هنا جيت نطيب نسيبكم قهوة كحلة، يشتي القهوة هو كحلة، يفطر بقهوة كحلة. وهنا هاي لكم فحفحت الدنيا، يعني مسحت باك ما سيقتش، نكذبش عليكم، يعني نهار اللي يكون فيها زين وماهوش يخدم ما نسيقش، غير نشف برك، ندير شوي صانيبو شوي جفال ونشف. هنا البنات جيت نوريكم cadeau بعثته لي حبيبتي وصاحبتي، شوفوا معايا. راح نوريكم بنات cadeau من عند حبيبتي صاحبتي حياة، نقولها ربي يعطيك ما تتمني ان شاء الله. هذا ال cadeau البنات عطاته لي صاحبتي بليديه حياة، نقولها dédicace ليك حيوته. هاي لكم بنات حطته في الحانوت تاع بابا. ايا كي راح سلفي صباح جابه لي من الحانوت، نوريه لكم بنات. قولها على تعبي في روحك. هذا البنات كيما تشوفوا، راكم تشوفوا rideau ابيض، هاي لكم rideau ابيض في ال noir. يعطيك الصحة ربي يحفظك خيتي العزيزة. وهاي لكم هذه الكاكا نفتحها معكم. البنات هذا منشفة سربيته في اللون gris كبيرة، ومنا زوج غمادات تاع غلافات تاع مخاد. ايا البنات جينا هنا نطيبوا الغداء. درت حاجة خفيفة ظريفة، درت مرقه مانشتو، كانت عندي غير شوية مرقه مانشتو، زدت لها البطاطا والزروديه، وكان عندي دجاج، الشي اللي كتب. المهم نصبت غدايا نهار الجمعة. المهم هذا الروتين البنات تاع نهار الجمعة، غير ما صبتش باش نحطه لكم. كي راحت لي القناة تاعي سنيالها كيما نقولوا سينيالات، وراحت لي ايا تهبط لي ال moral وما حطيته لكمش. هنا جبت البنات نقلي البصل معاه شوية فلفل، ونزيد نلوح اللوبيا مانشتو تاعي معاه تتقلى، قليو مليح باش تجيكم المرقه خاثره تاعكم، تجي هكا البنات بنينه. هذه الطريقة جربوها على ضمانتي، اللي عندها غير شوية مانشتو تقدم وما تخافش. هنا البنات الدجاج اللي كان عندي درتو صاي. المهم واش راح نقول لكم يا ربي البنات، الدنيا هذه راهي مكاتيب العزيزة، كل واحد يدي مكتوبة وكل واحد يدي قسمه. كما نقولوا ما تقوليش باللي راني ما عنديش الزهر، لا حبيبتي، زهرك عند ربي سبحانه، فهمتي؟ الدنيا هذه راهي مشي كما نقولوا تقولي ما عنديش الزهر تفشلي ويهبط لك ال moral، لا، تفاءلي بالله، نوضي يا اختي صلي ركعتين، ادعي ربي، ربي يعطيك على حساب قلبك، وربي يعطينا على حساب قلوبنا ان شاء الله. هنا البنات جيت درت توابل، جيت درت فلفل حارس حانوت، فلفل كحل، ملح، كزبر، وهاي لكم قلي كلشي مع بعضها حتى تجيني واحد المرقه معسله هكا باش نضيف الماء. انا هذه طريقتي. ونزيد نجيب طماطم مصبره او طماطم بات، كل واحد كيف يقول لها. كيما قلت لكم بنات ما تفشلوش في الدنيا، راهي كيما نقولوا امتحانات، وكل واحد ربي يمتحنه بحاجة. انا مثلا امتحني ربي بالولاد، ما عنديش الاولاد، mais لازمتني نصبر، هذه هي الدنيا، مانيش عارفه الدنيا واش راهي مخبيت لي. كيما انا كيما على بالكم اخي كنت نهز ونطيش نهز ونطيش، ومن بعد ايا ما هزيتش طول. عندي دوكا قولوا عندي عام الصيف اللي فات ما زدتش هزيت. المهم انا يا دوكا راني شاده في ربي. المهم انايا على بالي بروحي راني نجيب الاولاد، واللي جات من عند ربي سبحانه مرحبا بها. ما تفشليش عزيزتي، ما تقوليش انا ما ظنيتش ولا انا ما عنديش دار. هاني انايا كيما راكم تشوفوا فيا راني ساكنة غير في chambre و hall، هاني راني متهنيه الحمد لله. نهار اللي كتب لي ربي ندير دار ونعيش متهنيه ونعيش خير من الناس اللي كانوا يضحكوا عليا، الحمد لله راني صابره. كل واحد ربي يعطيه الحساب قلبه، يا اخي قال لك دير الخير وما تخافش ودير الشر، قال لك دير الخير وتفكروا ودير الشر، قال لك دير كيما نقولوا دير الخير و نسيتها كيف تقولها ماما، دير الخير ونساه ودير الشر وتفكروا. هنا راحت عليا تريسيتي، كنت نطيب راحت عليا تريسيتي، شعلت الشميعات، راني شاركتكم الاجواء. المهم اي البنات هنا كملت طول الطياب تاع المرقه، رحت directement ايا زينو تشهالي البراج، قال لي احلام راني متشهي البراج، قلت له على عيني وراسي انا اليوم نقلشك ونزيد نصدق على اختي سهام مادامها جمعه، نصدق صداقه مقبولة ان شاء الله على خيتي سهام. درت كيما تشوفوا درت ياسر. هنا البنات جبت الطاوه تاعي، خفت لا تلصق لي فيها كيما نقولوا الغرس، ايا درت لها الومنيوم من تحت، بصح جاوني حمرين، جاوني تقول كاطو يتفتفتوا. جربوها البنات الطريقة، خير من ديروا طاوه وحدها ومن بعد كي تكثروا ال quantité يلصق لكم الغرس، لا طيبوا كيما هاك. هاي لكم النتيجة. درت زوز كيلات سميد مع كيلة تاع سمن، قرصة ملح، قرصة فانيليا، قرصة سكر، ولميتهم بالمزهر، مزهر وماء. هاي لكم النتيجة. هاي شوف شهيتكم في الجنة البنات. كيما تعرفوا البنات رانا في يوم الخريف، وكما تعرفوا بسكرة ولا بلاد الريف معروفة بالنخل والذبان، كما تعرفوا رانا في حالة بالذبابين، رانا في ليطوكس، قرعة تفض قرعة تجي. هاي لكم بنات هنا نموت عليها، انا نشربوا مع حليب بارد تاع كونديا، حليب اللي عندكم يعني نموت عليه زين ويشتي يشربوا بالبن، انا لا عكسه، انا نموت عليه بالحليب. هاي لكم بنات شهيتكم في الجنة، جربوا الوصفة سهلة مهلة يعني. هنا البنات جيت نخدم مربى تاع التفاح، كانوا عندي تفاح، ايا قلت علاه قاعد في الفرشيده نروح نخدمك هنا، ايا نسحقك في الشتاء، انايا في الشتاء ماذا بيا ناكل حاجة طيبتها بيدي، علاه نروح نشري انايا باط تاع confiture وفيه الاخر، ايا قلت نخدم confiture وندسو للشتاء. هاوليكم المربى نفس الطريقة تاع المربى تاع العنب الاخضر، ادخلوا الفيديو اللي قبلو تلقاو الوصفة تاع العنب الاخضر نفسها. ديري التفاح ايا تبيتيه في الماء مع سكر و tranche قارص والغدوه طيبيه، وهاي لكم نتيجة. انا نشتيه البنات ماي هكا خاطر الغدوه يثقال يولي راهج. هاي لكم شهيتكم في الجنة وشهيه طيبة، وتنجموا ثاني تستعملوه في الطاجين الحلو كديكور، ايه طيبوه تستعملوه في طاجين الحلو، وتنجموا تاكلوه كمربى. جربوا الطريقة البنات. هنا البنات جيتكم ب packaging تاع كيما نقولوا انثى نخاع الجمل. هذه البنات اللي راني هزيتها دينا دير 35,000 في حانوت بابا، يعني ننصحكم به، يغذي الشعر مليح اللي دايرة كيراتين، سوا كيراتين سوا بروتين، مليح اللي دايرة صبيغه، شوفوا مليح الشعر المتقصف، شعر الجاف، ينعم لك الشعر، يغذي لك الشعر، يطول لك الشعر. عنده راني نستعمل فيه البنات علامة، يعني ننصحكم به 35,000 يعني مشي سوارد. وهذيك كامل packaging كامل كيما نقولوا دير 400,000، سوا شامبوا سوا دهينه سوا كيما نقولوا واحد ال produit هكا ديريه قبل الدوش. المهم ننصحكم بها البنات، تلقاوه في حانوت عمر زريبي في route صولي بسكره. المهم بنات نخليكم مع اخر فيديو، ما تنساوش حبوباتي اعطوني رايكم في فيديو تاع اليوم ولا روتين تاع اليوم، ودعموا البنات، دعموني، بارطاجيو الفيديو مع صحاباتكم باش هكا يتنحى لي ال signal وترجع قناتي كما قبل. نخليكم تهلاو في رواحكم، bisous، مع السلامة.